صباح الخير البنات، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد كنتمنى يعجبكم. الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تدعموني بالجيم والتعليقات، والناس اللي مازال ما تابونا معايا في القناه نزلوا ضغطوا على الزر الاحمر اشتراك، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنقول للناس اللي دخلوا معايا جداد مرحبا بكم، ان شاء الله تنال اعجابكم اي حاجه كنحطها. وما تنساوش اخوتي خواتاتي تبارطاجيو القناه مع احبابكم مع صحابكم مع الناس اللي كتبغيو. ويلا نبداو الفيديو ديالنا. يوميات نهار الجمعه، روتين ديالنا نهار الجمعه. المهم اللي درناها اليوم ان شاء الله الجمعه نتشاركها معكم وغادي نبداو ان شاء الله. البارح مشيت للصفرو على حساب الوراق اللي قلت لكم مازال ناقصيني، صوبتهم صافي ومشيت ديتهم وصلتهم ودزت البارا. خديت هذه باش كنعبر السكر، حيت فاش قلت لكم راه اللي طلع لي السكر صافي خصني ضروري. انا عندي اصلا لاباري كاينه عندي السكر، لاباري ديال السكر كاينه عندي، غير هي سميتو هاد لي باكيت ما كانوش عندي، تسالاو ليا باش كنعبر. فدابا غادي نعبر، خديتهم البارح وغادي نعبر دابا نشوفوا اختكم كيولى ليها السكر. وكنت تشوفوا داكشي اللي محطوط قدامي تقولي لي هذا هو الريجيم. المهم دابا غادي نحلهم. نتوما خديتهم البارح حيت الفرماسيين كيكونوا طالعين شي شويه الثمن ديالهم في البارا، شويه يمشي 1360 ولا تقريبا. شليلو اول مره صراحه ناخذهم هكا. كان جاوني مع لاباراي وقت ما احتاجيت كنجيبهم، يعني ما كنوصي عليهم وكيجيوني. عمري ما خديتهم هكذا. دابا وقتكم اول مره تاخذهم، بسم الله يا ربي. هانتوما دابا راه غادي نعبر. كتبان لكم ما كايناش الشوكه ولا ما كايناش؟ نشوف. شوفوا اختكم واش نيت غاده مزيانه في الريجيم ولا كتفلى عليكم. ها نتوما كلشي غيبان لكم قدامكم، غنوريكم كلشي، خبي عليكم والو. اختكم راه مبليه بالراديو، الا سمعتوا الراديو راه اختكم مبليه بالراديو الصباح. باش نقول لكم الدم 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 الدم. هانتوما شوفوا نتوما واه. هانتوما شحال؟ واحد صافي على الوحدات. شتي غرام 11 كي جيتكم غدا في الريجيم مزيان ولا ما غاداش؟ هانتوما نقص، حيت اصلا انا عبرتو هذه يومين. نهار اللي مشيت للصفر نهار الثلاث عبرتو لقيتو غرام 55، ودابا راه نقص عليه يعني غرام 11. يعني غادي وكينقص، حيت انا ملي كنقادو كتكون النفسيه هي هذيك كما قلت لكم. انا عندي نفسي ملي كتكون النفسيه هي هذيك كنكون المهم ناقصه الحلاوه شويه، كتولي السكر عندي 0.78 0.80 كدا 80 ديما ديك صفر. قليل فاش كنلقى داك الغرام. بشحال هادي كنت ديما 2 3 2 1 وكدا 90. المهم هانتوما راني عبرت قدامكم باش تشوفوا اختكم راه كتمشي. يعني باش تعرفوا حاجه وحده باش نكونوا متاكدين منها، باللي حنا الا كنا باغيين نوصلوا لشي حاجه. شتي الانسان الا دار شي حاجه في راسو يوصل ليها راه غيوصل ليها. شتي نديرو شي حاجه في راسنا نوصلوا ليها. يعني بنادم خاصو غير يكون ايمانه في الله وصافي. شي حاجه درتها في بالي خصني نديرها واش طلع لي، فهمتيني؟ وليني نديرها بالعقل ماشي داك الحماق، راكم عارفين. المهم باش غير تشوفوا باللي بنادم الا بغى يدير شي حاجه في راسو يوصل ليها راه غيوصل ليها. وهذا مكان. ونسدو دابا هذه ديال السكر ديالنا. انا عبرت لكم قدامكم وشفتوا اختكم كي قادات السكر. دابا راني معمره تاعي دايره فيه شويه السكر، وراه ما نقدرش نتفكر. المشكله راه جربت هاد اليومين انني نشرب حاجه بلا سكر ما قديت الصراحه. كيقولوا لي غير ولي ما نقدرش انا هكا دايره.
المهم اختكم هكا دايره. ها نتوما شنو وجد الفطور. هادشي ديال بنتي الكيكه اللي تشوفوها تقولوا لي كتاكلي الكيكه. انا نوريكم كيكه الشكلاط، كيكه الشوكولا. وهنا شي مسمن سخنتو بسيمنات صغيورين كنت صاوبتهم، صاوبت شي مسيمنات صغيورين وباكيط. انا كيعجبني غير الفرماج والباكيط وبالريريت ديالها. حتى اختكم ضروري منها تاي، اختكم ضروري منها تاي. المهم تبعوا مع اختكم الفيديو حتى الاخر، واي حاجه درتها غنشاركها معكم. وهنا البنات من بعد ما فطرت صافي مشيت دخلت للبيوت كنجمعهم. هنا راه كنجمع الكواش ديال البيت باش نطلعهم للسطح. كاينه واحد الشميشه واخا كيكون البارد في الصباح بكري وداك الليل، يعني كتكون الشميشه سخونه. المهم طلعت دوك الكويشات يتشمشوا مع راساتهم. ويلا تبع معايا الفيديو. ايوا هنا اختكم من بعد ما نشرت دوك الكويشات في السطح صافي هبط جمعت البيوت. وهنا كما كتشوفوا راه تلقاوني بزاف د المرات كاينه عندي ديك القريعه ديما كنرش بها. ديك القريعه كندير فيها شي معطر هكا دوك ديال المساك الصغارين ولا صانيك روا يكون اللي يعجبك، يعني داك اللي كتكون معطر اللي كيعجبك نتيا، وكنخلط معاه شويه جافيل وكنزيد عليه الماء وكنرش به ديما الدار. كيخلي واحد الريحه زوينه لا في الفراش لا في كلشي. ايوا اختكم ما كاين غير شطب زعما شغل الدار راه ما كيتسالاش. وصراحه ملي كندير الفيديو كيعجبني نتشارك معكم كلشي التشطيب غسيل المعاناه. المهم يعني كاين اللي كيكون عكزان ملي كيشوف فيديو بحال هكا كيحمسو، حيت حتى انا كيوقع لي نفس الشيء كما قلت لكم. كيوقع لي نفس الشيء، كيعجبني نشوف فيديو مثلا كنكون عكزانه على الشغل اين فوا كنشوف شي فيديو ديال الشغل ديال يعني كيحفزك كتقول حتى انا نوض نخدم الشغل حتى انا ندير. المهم اختكم ها هي غتحفزكم تنوضوا تخدموا الشغل. قولوا زعما حنا ما كنخدموش الشغل انت اللي كتخدمي. المهم اختكم غتشارك معكم اي حاجه. صافي هنا جيت للصالون حيت داك الصالون الكبير ما بقيتش نفرشاه، جبتو للصالون ديالو الاصلي الصغير. صافي فرشت هنايا واختكم دوزات عليه باي باي وجمعته. وهذا ما كان. ايوا من بعد ما سالينا شطه وغسل الماء وجبت صافي هنا جيت خديت الدجاج ديالي درتو. اليوم غندير كسكسو غير بالدجاج. خديت واحد البصله قطعتها وخديت طريف هكا ديال الربيع كنديرو كنطحنو كنديرو في الثلاجه. خديت واحد الطريف هكا مثلج درتو وزدت الملحه والسكنجبير والخرقوم والبزار. ايوا من بعد ما درت البرمه ديالي كتقلى ضفت لها شويه زيت الروميه شويه زيت البلديه وزدت عليها شويش د الماء ماشي بزاف باش ما تحرق لي العطريه. صافي خليتها كتقلى مع راساتها. وهنا جيت كنقطع الخضره ديال الكسكسو حيت دايره كسكسو نورمالمون دايره لواحد المحمى ودايره لصاحبتي وعمتي. المهم جاو عندي يتغداو وقلت خليني نصاوب واحد القصيعه ديال الكسكسو من داك الشيء الرفيع هكاك. علاش غتشوفوا انا راه اختكم ما عندهاش مع الخضره في الكسكسو كتاكل اللفت والحمص والفول. المهم اختكم غدير كسكسو وتبعوا معايا الفيديو. هنا كما كتشوفوا من بعد ما تقلات ليا يعني تقلى الدجاج مزيان رجع محمر درت ليه الخضره ديالو طيبت الماء وزدت رويت البرمه. وهنا من بعد ما تفور الكسكسو ديالي هنا راه كنعاود ليه كندير ليه الماء والملحه والزيت البلديه. اختكم راه مضروبه على زيت البلديه كما قلت لكم راه كسكسو درتو على حساب المحمى وانا ما عارفاش بلي هي ما كيعجبهاش المذاق ديال السمن ودرت كنور ديال السمن. واش غنقول لكم سقات مسكينه كاع ما كلاتو حنا اللي ضربنا فيه جات مسكينه على اساس ان كسكسو ديالي كيحمق. من السمن ما خلي. وهذه البرمه ديالي من بعد ما ضفت ليها القرعه وضفت ليها الحرور وضفت ليها شويه الزيت البلديه صافي غندير التفويره الاخرى. وها هو كسكسو ديالنا وجد. صافي من بعد ما طفينا عليه وجد قاديته كما قلت لكم صراحه والله الا عجبني انني نديرو لهذيك المحمى. زعما تشهات الكسكسو ديالي عجبها ويني انا ما كنتش عارفه بلي ما كيعجبهاش مذاق ديال السمن ودرت ليه السمن صراحه بقى فيا الحال بزاف حيت ما كلاتوش. صافي كلات غير سيكوك هكاك واخا هكاك ما يعني كان عاجبني يعني درتو ليها كان عاجبني تاكلو. والله يسمح لينا من محمات هادشي اللي نقول واللي كتوحم تسمح لينا صراحه الا تشهات هاد القصيعه. وهذا ما كان اخوتي. هنا البنات ملي ما كلاتش المحمى كسكسو صافي قلنا نديرو لها سيجار حيت يعجبها وبغيت نصاوب الورقه د البسطيله. هنا جينا عند صاحبتي باش نصاوبوها وغنشاركها معكم ان شاء الله. يلا تبعوا معايا الفيديو. غنحتاجوا لهاد الورقه د البسطيله غنحتاجوا زلافه ديال الطحين مع جوج معالق صغار ديال مايزينا او معلقه كبيره مايزينا او نشا الذره. وغنحتاجوا 5 د الكيسان ديال
ديال العنبه، 5 الكيسان ديال العنبه في زلافه ديال الطحين. هادشي كلشي غنديروه في خلاط كهربائي وغنطحنوه. ها نتوما البنات من بعد ما كطحنوه شتي كيجي، حيت راه الطحين عاوتاني كيختلف عن الطحين، كيجي هكا خفيف. هنا من بعد ما كنطحنوه صافي ديك الساعه كنديروا واحد الكاميله د الماء او كاسرونه وكنديروا عليها المقله، كنطيبوا على شكل باماغي. وهنا البنات كنشد واحد الشيته ديال السيليكون، انا كنستعمل ديال السيليكون ديك الشيته هي باش كنبقى ندير. ها نتوما كتشوفوا كنجي من الجناب عاد كنبقى ندخل الوسط، ومن بعد عاد كنشوف البلايص اللي ما عامرينش ليا عاد كنبقى ندهنهم باش وليني ما نكثروش ما تجيش غليظه، يعني كنغطيو غير داكشي ما يبانش. ها نتوما كي كتجي شتي راه طيبت. ها نتوما طيبت في الاول جوجات. ها نتوما كي جايين المهم البنات غير تجيكم ديك الخليط ما يجيكمش ثقيل، يجيكم خفيف. الخليط اللي غتخلطوا يجيكم خفيف وما كتخلوه يرتاح ما والو، غير كطحنوه. والنشا ماشي ضروري يكون عندكم نشا، يمكن لكم ديروا غير بالطحين، غير بالطحين بوحدو راه ديروه به. وكتكونوا موجين واحد السربيته وطبسيل ديال الزيت اون فوا تخرجوها من المقله كدهنوها بالزيت وكتغطيوها. غنعاود معكم وحده اخرى. هانتوما كما كتشوفوا يعني ما كنديرهاش كثيره، ندير العجينه كثيره، كندوز غير بالشيته. والبلايص اللي كنشوفهم ما مديورينش يعني خاويين كندير عليهم من الفوق، كنغطيهم من الفوق صافي. هكا ما كتقطع ما كتفرتت ما حتى حاجه، كتجي كنخلوها حتى كتنشف من الجناب، يعني كتبدا تقلع من الجناب. كنحيدها وكنديها لداك البلاصه فين غنحطها وندهنها بالزيت ونغطيها صافي. هانتوما كي كتشوفوا دغيا يعني ما كتلصق ما حتى حاجه. المهم كديروا على باماغي يعني على كاسرونه، المقله كديروا على كاسرونه وكديروا المقله الطيفال. هنا من بعد ما عمرت لي سيجار ديالي كندهنهم غير بالزيت، راه ما كنديرش الزبده، كيجيو مقرمشين. وهادو هما لي سيجار ديالي من بعد ما طابوا راه كيجيو محمرين كما قلت لكم ومقرمشين وزوينين. راه ما تشاركش معكم كيفاش عمرتهم حيت ديجا درتهم العماره كديروا اي حاجه. وهادو هما لي سيجار ديالي، كنتمنى يعجبوكم. الا ما فهمتوا شي حاجه اللي عنده شي تفسير يخليه لي في التعليقات وان شاء الله نجاوب عليكم ونفهمكم. المهم هادشي علاش قديت راني تشاركتو معكم. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. الا عجبكم ما تنساوش تدعموني بالجيم والتعليقات ونتلاقاو في فيديو جديد.